الحمد لله الذي حقق أمنيتي، وأشكركم على حضوركم في ختام مهرجان القصة. أنا فزت في مسابقة القصة القصيرة ونلت الجائزة، وقصتي سيتم طباعتها ونشرها. اللجنة المشرفة على المسابقة أعطتني جائزة كبيرة، لكن الجائزة الأكبر التي أتمنى الحصول عليها هي عندكم أنتم. اهدأوا أرجوكم. الجائزة الأكبر التي أتمنى الحصول عليها منكم هي استماعكم لي وفهمكم لي، ونقل رسالتي إلى المجتمع ورسالة كل مريض. الكثير منكم حضروا هذا المهرجان وعرفوا أنني الفائز الأول في مهرجان القصة القصيرة، ولكنهم لم يقرأوا القصة ولم يعرفوا عنها شيئا. القصة حقيقية وأنا أعدت ترتيبها، حتى اللجنة لا تعرف أن القصة حقيقية. سأحكيها لكم باختصار. ذات يوم ولد لأحد الأسر طفل مصاب بمرض التوحد. هذا الطفل كان الابن الثاني، له أخ هو الأكبر وأخت وهي الصغرى. كان لهذا الطفل عالمه الخاص به. حبيبي ليش ما فتحت الستاير؟ حبيبي ليش مزعوج؟ حبيبي ليش ما تخليني احضنك انا امك؟ كان الطفل يحب أن تحتضنه أمه وأن يحتضنها، ولكن لمسه كان يزعجه، وكانت تصرفاته غريبة بالنسبة إلى أسرته. كانوا يحاولون أن يفهموه وكان يحاول أن يفهمهم، وظنوا أنه مجنون وبدأوا يعاملونه على هذا الأساس. صار باسم في 7 من عمره، ولم يدخله أبوه وأمه إلى المدرسة، ظنا منهما أنه لا ينفع في الدراسة. كان ينظر إلى أخويه بحزن. ثم يأخذ قلما وورقة ليرسم عليها، فيقترب منه أبوه مبتسما ابتسامة مشوبة بالحزن. وذات يوم تغير مسار ذلك الطفل، فقد سكن حارة هذا الطفل صديق قديم لأبيه. افترقا سنوات بعد أيام الدراسة. كان اسم صديق أبيه العم سالم. عرف العم سالم حالته ومرضه، إذ أنه يحمل شهادة الماجستير في علم النفس. استطاع العم سالم أن يشخص حالة باسم من الوهلة الأولى، فقد لاحظ عينيه الزائغتين وعنقه المرتخي قليلا. اقترب باسم من العم سالم بتشجيع من أبيه، ولم ينتظر العم سالم لباسم حتى يصل إليه، بل قام من مجلسه مقتربا منه ملاطفا إياه، مهتما برسمته معلقا عليه، ومؤكدا لأبيه أن هذا الطفل مبدعا. فابتسم باسم وأحب العم سالم من اللقاء الأول. لقد أحبه أبوه وأمه وأخوته، نعم أحبوه، ولكنهم لم يفهموه. أقنع العم سالم والد الطفل بإدخاله إلى المدرسة، فأدخله، فعانى الطفل أشد المعاناة في عالمه الجديد، فقد كان ينظر إليه الأطفال باستغراب ويعاملونه على أنه معتوه أو مجنون. لقد كان بحاجة إلى مركز متخصص يعلمه
ويؤهله. واقتنع والده أيضا بإخراجه إلى الناس عله يخرج من عالمه التوحدي إلى العالم الذي خلق له، فكان يتعامل مع الأشياء وفق قدراته وتصوراته، ويتأمل الأشياء محاولا أن يربط بينها وبين معناها، متعاملا معها بحسب ما يراها، مستغربا استغراب الناس منه، منزعجا من الأصوات الحادة كأنها سكين تغرس في جسده. أعيش وحيدا، أهتم بكل التفاصيل وأتابع أدق الأمور، أتكلم بصمت، أقف حائرا من ينقذني من دوامة تجاهل الناس والنقص من تفكيري وشخصيتي. ابتلاني الله أفعل أشياء لم تكن بإرادتي، أبحث عن من يفهمني ويأخذ بيدي. أصبحت حملا ثقيلا على والدي وأهلي وعائلتي ومجتمعي. أهملت منذ صغري، أنا غريب في مدرستي، غريب بين أصحابي، غريب أينما وجهت وجهي. أمشي في ممر مظلم، ليس لي غير اللجوء إلى الله. لم أجد بيئة ترعاني ومجتمع أتكيف معه ويتكيف معي. أبحث عن من يخرجني من هذا النفق المظلم، ولكن ما أثلج صدري رؤية كثيرين أمثالي يحققون النجاح في العالم ويحظون بمعاملة الناس لهم بكل إحسان. لقد هيأ الله لباسم من يخرجه من هذا النفق، فخرج منه إلى نور الحياة وتعلم التعامل مع الناس وصار واحدا منهم. وأدرك العم سالم أن لباسم ذكاء حادا وموهبة عظيمة، فاهتم به أكثر وساعده على تنمية هذه الموهبة. إنها موهبة الكتابة. أتعلمون من هو هذا الشخص؟ إنه أنا. أريد أن أقول كلمة بالنيابة عني وعن كل مريض بالتوحد. التوحد ليس اختياري، وإنما هي إرادة الله. أنا متوحد وليس متخلف عقليا. علمني كيف أعيش الحياة، وأنا أعلمك كيف تكون إنسانا.